لست أنساه طريدا عن جوار المصطفى، لا إذا بالقبة النوراء يشكو أسفا، قائلا يا جاد رسم الصبر من قلبي عفا، ببلاء أنقض الظهر وأوهى المنكبا، ضمني عندك يا جداه في هذا الضريح، علني يا جاد من بلوى زماني أستريح، ضاق بي يا جاد من فرط الأسى كل فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكتين، جد صفو العيش من بعدك بالأكدار شيب، وأشاب الهم رأسي قبل أبان المشيب، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع، يا حبيبي يا حسين أنت يا ريحانة القلب حقيق في البلاء، إنما الدنيا أعدت لبلاء النبلاء، لكن الماضي قليل في الذي قد أقبلا، فاتخذ درعين من صبر وحزم سابغين، ستذوق الموت ظلما ضامئا في كربلا، وستبقى في ثراها عافرا منجدلا، وكأني بلئيم الأصل شمر قد علا، صدرك الطاهر بالسيف يحز الودجين، وكأني بالأيام من بناتي تستغيث، سغبا تستعطف القوم وقد عز المغيث، قد برى أجسادهن الضرب والسير الحثيث، بينها السجاد في الأصفاد مغلول اليدين.